بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألقاكم اليوم في حلقة جديدة من برنامج من مكارم الأخلاق، كي نضيء معكم طريقا معتما بسبب تفشي الأخلاق السيئة، فننشر معا محاسن الأخلاق ليعم الخير على الجميع. أيها الأحبة، كثيرة تلك المشاكل التي تحدث بين الأخ وأخيه، والزوج وزوجه، وبين الجار وجاره، وبين قبيلة وأخرى، وبين الدول، بسبب سوء تفاهم أو بسبب خطأ طرف ما، أو نتيجة تحريض أطراف خارجية، فتزداد الأمور تعقيدا، وقد تصل إلى حد الخصام والعراك والعداوة، وهذا ينعكس على المجتمع بأكمله. ولو وضعنا حد لهذه الخصومة كان الحل بالإصلاح بين الناس. ونظرا لأهمية الإصلاح، فقد خصص الإسلام له اهتماما كبيرا، لأنه يحافظ على الروابط الأسرية والاجتماعية وحسن الجيرة، ويمنع حصول أي تشرذم وانفصال أو قطيعة. والإصلاح بين الناس هي مسؤولية الجميع في التقريب بين المتخاصمين، أو إزالة ما بينهم من عداوة وقطيعة، وإرجاع المودة بينهم، وهي الصفة التي ينبغي أن يتحلى بها كل إنسان، وتكون من صفاته الأساسية، بعكس الفتنة التي ينشرها مرضى القلوب. فالمسلم مأمور من الله تعالى بالإصلاح، حيث قال عز وجل: وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدقا فلنتساءل: لماذا كثرت الجرائم والحروب والخلافات والاختلافات؟ لو دققنا في البحث عن الإجابة لوجدنا من أسبابها غياب الدعوة إلى الإصلاح، الذي يمنع حدوث أي شرخ. ونظرا لأهميته، أهمية الإصلاح، لا بد أن تتوفر في المصلح شروط تتعلق بضرورة توفر العلم بطرق الإصلاح وأساليبه، كما يجب أن يتحلى المصلح بالسيرة الحسنة والأخلاق القويمة، لما لها من وقع إيجابي على الطرف الذي يطلب الإصلاح. ويجب أن يكون مخلصا في مساعيه، وأن يقف من الجميع الأطراف على الحياد. واقعا نحن في مرحلة صعبة للغاية، تراجعت فيها قيم الإصلاح، وهذا ارتد سلبا علينا كأفراد وكمجتمعات. فكم نحن بحاجة إلى كلمة طيبة تصلح بين الإخوة وتقيهم الوقوع في وحل البغيضة والكراهية والعداوة. وهذا ما أكده الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. علينا جميعا أن نتمسك بهدي الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم،
الذي اعتبر أن خير عمل بعد إقامة الفرائض من الواجبات أن يصلح المرء بين الناس، حيث قال: ما عمل امرئ عملا بعد إقامة الفرائض خيرا من إصلاح بين الناس، يقول خيرا وينمي خيرا. ولا يخفى عليكم أيها المتابعون الكرام أن الإصلاح يبدأ من الداخل، فيبدأ الإنسان بالنظر إلى ذاته فيكشف ما بيه من مشاكل وسلوكيات غير سوية، فيعمل على معالجتها حتى يكون فردا صالحا في أسرته ومجتمعه، فينقل قيم الإصلاح حوله وينشر بذور الخير حتى تعم المحبة والود. دعونا هنا أضرب مثلا حيا في الإصلاح عند التقريب بين الزوجين بعد خصام. هذا لا ريب سيدرؤ نتائج وخيمة تتعدى الزوجين إلى الأطفال، فتكبر دائرة المشكلة. لذلك أولى الإسلام أهمية بالغة للإصلاح ذات البين والجمع بين الزوجين والتأليف بين قلوبهما، حتى لا يحدث الانفصال الذي يؤدي إلى التفكك الأسري، الذي لا شك أنه سينعكس بدوره على المجتمع. وهنا نستذكر معا ذلك الرجل الذي جاء إلى الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه يشكو خلق زوجته، فسمع هذا الرجل الذي يشتكي طبعا امرأة عمر تستطيل عليه بلسانها من وراء الباب قبل أن يطرق هو الباب، وتخاصمه وعمر ساكت لا يرد عليها. قال عمر بعدما سأله هذا الرجل وشكى له، قال: يا أخي، إني وأنا طبعا كخليفة وكرجل وكزوج أتحملها لحقوق لها علي، أنها طبخت لطعامي، خبزت لخبزي، غسلت لثيابي، مرضعة لأولادي، ويسكن قلبي بها عن الحرام، فأنا أتحملها لذلك. فقال الرجل: وكذلك زوجتي. فقال عمر: فتحملها يا أخي، فإنها هي مدة يسيرة. إذن أيها الإنسان، ليكن شعارك إني أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. لذا لا بد أن تكون مصلحا مع ذاتك وفي بيتك وعائلتك ومجتمعك وبلدك، كما عليك أن تتحلى بهذه الصفة الحميدة لكي تكون منارة تشع الخير في كل مكان، خاصة أن الله وعد المصلحين بأن لن يضيع أجرهم في قوله تعالى: والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إن لن نضيع أجر المصلحين. وكما قال أنس رضي الله عنه: من أصلح بين اثنين أعطاه الله بكل كلمة عتق رقبة. ولتكن من الذين يفسدون بين الناس فتضيع جزوة التمسك بالدين، لقوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عن فساد ذات البين بأنه الحالقة التي تحلق الدين كما يحلق الشعر، فتشيع الفتنة بين الناس ويعم الفساد في الأرض. أختم بقول الشاعر: إن المكارم كلها لو حصلت رجعت بجملتها إلى شيئين: تعظيم أمر الله جل جلاله، والسعي في إصلاح ذات البين. نسأل الله سبحانه وتعالى
أن نكون من الذين يسلكون منهج الإصلاح لما فيه خير للبلاد والعباد ورضا الله. أشكركم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.